الشام اهتز في خلدي. سوريا 3 سنوات وأكثر من حرب مجنونة أنانية لا منطقية، 3 سنوات دمرت فيها النفوس والقلوب والعقول، حرب اخترقت الأبواب خلسة فاستوطنت البيوت وأذلت أهلها، حرب بيع فيها الصغار والنساء في أسواق الرق والعبيد، حرب أبكت جميع أمهات الوطن وأنهكت رجاله، حرب لم تعرف البداية، حرب تحلم بنهاية. كما اهتزاز غصون الأرز في الهدب أنزلت حبك في آهي فشددها، أنزلت حبك في آهي فشددها، طربت آها فكنت المجد في طربي. شام ما المجد أنت المجد لم يغب. تحرير منذ أكثر من 10 سنوات، تحرير من الظلم والقمع والاستبداد، أتى باستبداد وقمع وظلم أكبر، تحرير هجر فيه أهل البلد جميعا، تحرير قسم المقسم وجزأ المجزأ، تحرير تضمحل فيه الحضارات، تحرير يهمش جميع سكان العراق بكافة اختلافاتهم الإثنية والدينية، تحرير استعبد البشر ودمر الحجر وقتل الإنسان والوطن. بغداد والشعراء والصور ذهب الزمان وضوعه العطر. يا ألف علي يا مكملة الأعراق أربعون عاماً يعيش فيها لبنان وشعبه جميع أنواع الحروب، حرب أهلية، ثانية طائفية، وأخرى مذهبية، واجتياحات عدوانية، وأثمان تخبطات إقليمية، وتصفيات وصفقات دولية. 40 عاماً أصبح فيها لبنان الصغير كبيراً جداً بجراحه، بمآسيه اليومية. 40 عاماً من وجع في أغلب أحيانه صامت. لبيروت من قلبي سلام لبيروت وقبل للبحر والبيوت لصخرة قديم. يا قدس يا مدينة الصلاة فلسطين بوصلة القضايا أكبرها وأقدمها، أكثر من 60 عاماً على انتهاكات وصرخات لأجيال شاهدة على لا منطقية الأمس وهمجية اليوم وخوف الغد، تهجير تنكيل اغتصاب للحق قبل الأرض، أكثر من 60 عاماً تلاشت فيها الجغرافيا لترسم حدود أخرى
حدود تخترق القلوب والعقول، حدود ترفض الانصهار فتتشبث بالتاريخ وبالمستقبل، فتصنع حاضرا مقاوما بشعب من إرادة لوطن موجود وحي وباق. عيوننا إليك ترحل كل يوم، ترحل كل يوم، تدور في أروقة المعابد، تعانق الكنائس القديمة وتمسح الحزن عن المساجد. بلاد الحرب والألام، بلاد الحرب والأحلام، موطني موطني، الجلال والجمال والسناء والبهاء في لبنان، في لبنان، والحياة والنجاة والهناء والرجاء.